يسعد لي أوقاتكم حبايبي ومتابعي قناة ست البيت. أفكار اليوم راح تكون عن تجهيزات رمضان، وراح نبلش أول شي بتجهيز اللحوم. ولتجهيز اللحوم راح نحتاج لصحون نحط فيها اللحوم اللي راح نقطعها ونخزنها بالفريزر. ممكن تستخدمي الفلين أو البلاستيك، بس أنا بفضل هدول صحون البامبو لأنهم مصنوعين من البامبو وقابلين للتحلل، وهيك منحافظ على البيئة بدل البلاستيك. لتجهيز الدجاج، طبعا انتي بتختاري حسب شو ناوية تعملي أو شو الطبخات اللي بتحبها عيلتك برمضان. يعني مثلا أنا قطعت الدجاج ل4 أو 5 أنواع. حطيت دجاج مقطع قطع وسط للسلق، حطيت قطع مقطعة للشيش طاووق، وعملت شرائح من الدجاج للستيكات، وقطعت كمية على شكل ستريبس. ممكن استخدمهم للفاهيتا، ممكن استخدمهم للستروغانوف، يعني حسب انت شو ناوية تعملي برمضان أكلات. تجهزي الكمية اللي بتناسب عيلتك واللي بتناسب الطبخات أو الوصفات اللي رح تعمليها برمضان. ونفس الفكرة تماما أنا استخدمتها للحوم. جهزت اللحم المفروم على عدة أشكال، ممكن للكباب، للبرجر، للكفتة. عملت كرات من اللحم لوصفات أنا بستخدمها. فأنت شو الوصفات اللي رح تستخدميها بالنسبة للحوم بتجهزيها وبترتبيها وبتكتبي عليها وبتحطيها بالفريزر. لتجهيز الخضار، ممكن تستخدمي هالأكياس وتحطي كل 3 أو 4 حبات مع بعض، أو تستخدمي الرول النايلون الكلينج فيلم وتغلفي كل حبة لوحد. طبعا تغليف كل حبة بحافظ على الخضار عمر أطول، وهيك بيكون عليك الخضار نظيفة ومرتبة وسهولة استخدامها برمضان. وبنفس الوقت بتشوفي شو الشغلات اللي لازمتك لرمضان وبتجهزيها. ولتجهيز الخضار اللي بنحتاجها للسلطات والفتوش مثل الفجل، كمان بنظفهم وبرتبهم وبيكونوا جاهزين بدرج البراد. طبعا الخضار والأعشاب ما فينا نحتفظ فيها لمدة شهر بالبراد، بس أنا بجهز كمية لمدة أسبوع. مثل البقدونس والنعنع بغسلهم منيح وبنشفهم، وبعدها بلفهم بمحارم مثل مبين بالفيديو، محارم المطبخ، وبلفهم بنايلون، وبقص العيدان اللي زايدة عن حجم الكيس لحتى يكون الشكل أرتب، وبسكر الكيس منيح وبحطهم بدرج البراد. وهيك بحسن احتفظ في البقدونس والنعنع لمدة أسبوع أو أكتر، وهيك بختصر وقت وجهد برمضان بتنظيف الخضار. وبالنسبة لحفظ الخضار أو تخزينه، ممكن تستخدمي هدول الأكياس المخصصة للفريزر، وبتقدري تخزني فيها الخضار واللحوم بالفريزر. إذا ما بدك تستخدمي أي علب أو تبروير لضيق المساحة بالفريزر، أنا بستخدمهم لتفريز أو تخزين الخضار. مثل الجزر بقطعه بعدة أشكال مثل ستريبس، مكعبات، حلقات، وهي بعض الأشكال اللي أنا بستخدمها. طبعا الكمية والنوعية بتختلف حسب الوصفات اللي راح تستخدميها. وبهالطريقة كمان بفرز وبخزن البازلاء، وبنفس الطريقة تقدري تخزني وتفرزي أي خضار راح تستخدميها برمضان. بتمنى تكون أفكار تجهيزات رمضان مفيدة إلكم. ما تنسوا اللايك والشير واشتركوا بقناتي لا يوصلكم مني كل جديد. مني إلكم أحلى وأغلى سلام.